يدعونا. لم نخرج حبا بل اضطرارا، لم نمنح غير هذه المسيرة خيارا. صوت موحد في هذه البلاد دوى، تردد صداه أرضا وجوى. فتيان رددوا تحيا الجزائر جهارا، بنات يمنحنا أفراد الشرطة الأزهار. أعوان الأمن رددنا لهم كم من شعار، لم ينشب بيننا وبينهم أي شجار. لسنا ضدكم عيب علينا من السذاجة، لطالما وضعناكم فوق الرؤوس تاجا. خاوة خاوة قلناها كبارا وصغارا، نحميكم جعلنا من أجسادنا جدارا. قلنا فلنتحد لنحميها من الشرور، منهم حتى من بكى من شدة السرور. سلمية فيها الحب هو الأساس، ننال حقنا دون أن يطلق الرصاص. سلمية يعانق فيها الأخو أخاه، وكل ما يذكي النار اتحادنا دحاه. تعدت في الجمال قصيدة شعرية، فيها تركنا الأحقاد وراءنا ظهرية. فتيان ذو أجساد صلبة الفوارع، تحيا الجزائر ترنمت بها الشوارع. ينادي الكل نحن وحدة لا للشتات، نعبر عما نريده باللافتات. وأمهاتنا رب كلهن حافظ، يرمينا المياه نحونا من النوافذ. يقولن حافظوا على البلاد لا تؤذوها، من قال غير السلم من هؤلاء احموها. علمنا من قالوا نحن الحضارة الحضارة، بالسلم عبرنا لا بالتخريب والحجارة. مغمور كل منا بالطموح والأحلام، نصيب ما نود بالرايات والأعلام. قمنا لننسف روابط الخنوع نسفة، مع من احتل البلاد قرنا ونصفة. عيب علينا أن نبقى والغاصبون حلفة، أبادوا في يوم 45,000. أجدادنا قالوا بحسم قولا صريحا، ليست منا إلى صفوفهم أي شريحة. هذا التراب لنعود من حيث جئتم، ملاكها الصحاح نحن لا أنتم خسئ